فيديو الي على التيك توك، بعيدها، اخر فيديو لإلي على التيك توك، قسما بالله وعيون امي الغالية علي، والله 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 ما اقصد ولا حدا، هذا ان شاء الله تفهموه. انا في الفيديو الاخير تبعي في التيك توك ما بقصد اي حدا وماني على اي حدا. تعرفوا اني لا عندي اعداء ولا عندي ولا بكره اي حدا، اي حدا، والله العظيم انه قلبي صافي وقلبي نظيف، وانا هون يعني مع وائل لحتى يتغير للاحسن، مو يعني ماني هون لاعمل مشاكل ولا اسوي مشاكل ولا جاكر حدا ولا لقارن نفسي بحدا، لاني انا في عيون نفسي كبيرة كثير وما بسمح لحالي اني اقارن نفسي باي حدا. ف peace and love، بعيدها، peace and love، ماني ضد اي حدا، وعادي يعني هبطت الفيديو للمزح لا اكثر ولا اقل. وبالنسبة لحسكاويتو يقعد خويا العزيز والغالي، وان شاء الله ان شاء الله يمكن انه في اشياء ما راح ترجع مثل قبل، بس ان شاء الله انه كل خير. انه اخر فيديو الي على التيك توك، بعيدها، اخر فيديو لإلي على التيك توك، قسما بالله وعيون امي الغالية علي، والله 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 ما اقصد ولا حدا، هذا ان شاء الله تفهموه. انا في الفيديو الاخير تبعي في التيك توك ما بقصد اي حدا وماني على اي حدا. تعرفوا اني لا عندي اعداء ولا عندي ولا بكره اي حدا، اي حدا، والله العظيم انه قلبي صافي وقلبي نظيف، وانا هون يعني مع وائل لحتى يتغير للاحسن، مو يعني ماني هون لاعمل مشاكل ولا اسوي مشاكل ولا جاكر حدا ولا لقارن نفسي بحدا، لاني انا في عيون نفسي كبيرة كثير وما بسمح لحالي اني اقارن نفسي باي حدا. ف peace and love، بعيدها، peace and love، ماني ضد اي حدا، وعادي يعني هبطت الفيديو للمزح لا اكثر ولا اقل. وبالنسبة لحسكاويتو يقعد خويا العزيز والغالي، وان شاء الله ان شاء الله يمكن انه في اشياء ما راح ترجع مثل قبل، بس ان شاء الله انه كل خير. Peace and love يا جماعة، ويلا ويلا نواصل جونا. يلا. نحبك من لبنان وائل يا روحي. وحاولت انا بدرت بكل احترام وبكل طلبت، يعني طلبت السماح، هذه من تربيتي، بابا علمني وامي علمتني، واحتراما في وائل هبط story لانه انا غلطت، يمكن انه غلط، هو حسبه غلط قدام كل الناس، فاعتذرت قدام كل الناس. ما راني الا نلقاه شال ال follow، ف والله ما بعرف شو اقول. انا عادي يعني كل الناس تتخانق، وانا مع اخواتي، يعني اخويا ابن امي وبابا، تصير مشاكل عادي يعني، ماني بس انه انا كزوجة اخوك ولا الله اعلم انت شو بتعتبرني، ولا اختك ولا الله اعلم، هو بالمفروض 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 تبعث لي خاص ونتناقش خاص، يعني مو هيك والعالم تتفرج ويعني انا ماني I'm not a drama queen، بعيدها I'm not a drama queen. انا نورس ماني لهون للدراما وللمشاكل، انا كلكم تعرفوني اني اضحك العب بحب هيك يعني، انا فهمتوا يعني، تعرفوا اني بعيدة البعد الكامل على المشاكل. وفي شيء ثاني بالنسبة للناس اللي تصور سراب سراب الشيء هذا لازم انه يتصور، انه الفيديو الاخيرة انه كيف نقولوا فيديو، كيف نقولوا فيديو يا جماعة؟ باهي، انه اخر فيديو الي على التيك توك، بعيدها، اخر فيديو لإلي على التيك توك، قسما بالله وعيون امي الغالية علي، والله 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 ما اقصد ولا حدا، هذا ان شاء الله تفهموه. انا في الفيديو الاخير تبعي في التيك توك ما بقصد اي حدا وماني على اي حدا، تعرفوا اني لا عندي اعداء ولا عندي ولا بكره اي حدا، اي حدا، والله العظيم انه قلبي صافي وقلبي نظيف، وانا هون يعني مع وائل لحتى يتغير للاحسن، مو يعني ماني هون لاعمل مشاكل ولا اسوي مشاكل ولا جاكر حدا ولا لقارن نفسي بحدا، لاني انا في عيون نفسي كبيرة كثير وما بسمح لحالي اني اقارن نفسي باي حدا. ف peace and love، بعيدها، peace and love، ماني ضد اي حدا. وعادي يعني هبطت الفيديو للمزح، لا اكثر ولا اقل. وبالنسبة للحسكاويتو يقعد خويا العزيز والغالي، وان شاء الله، ان شاء الله يمكن انه في اشياء ما راح ترجع مثل قبل، بس ان شاء الله انه كل خير. Peace and love يا جماعة، ويلا ويلا نواصل جونا. يلا. نحبك من لبنان و عيونها. الله يكفينا عيون قلبي زلمة شكلها غير. ما شاء الله عليك يا وائل.